منشئ المحتوى خلال الفترة الأخيرة بقى بيعاني معاناة شديدة جدا من انخفاض الاقتراحات ومن انخفاض المشاهدات، انخفاض الاقتراحات اللي بتؤدي إلى انخفاض مرات ظهوره، انخفاض الاقتراحات اللي بتؤدي إلى انخفاض مشاهداته. وطبعا أي واحد على منصة اليوتيوب أول لما بيجي بينزل فيديو، خصوصا لو منشئ المحتوى ده منشئ محتوى لسه مبتدئ على المنصة، وبيلاقي إن ما فيش مشاهدات وبيلاقي إن التفاعل عنده ميت على القناة، بيبدأ إن هو ييأس وبيبدأ إن هو يجيله إحباط. خليني بس أقول لك على حاجة، إن أنت لما بتيجي بتمر بانخفاض مشاهدات او بتيجي بتمر بانخفاض اقتراحات، خليك عارف ان المشكله بتبقى زي ما هي حاصله عندك انت كمنشئ محتوى مبتدئ، بتبقى برضو حاصله عند القنوات الكبيره. ولكن حد بيجي بيسالني يقول لي هي مش كل القنوات بتتاثر، او بمعنى اصح مش كل القنوات بيحصل عليها الخلل ده، او بمعنى اصح في ناس او في قنوات او في منشئين محتوى ما بيمروش بنفس الخلل اللي بيحصل. وخليني اقول لك ان الموضوع ده خطا تماما. الموضوع ده بيحصل عندنا كلنا، بيحصل عند اي منشئ محتوى، سواء منشئ المحتوى ده مبتدئ او منشئ المحتوى ده قناته لسه متوسطه، او منشئ المحتوى القناه بتاعته قناه كبيره. بس ايه اللي بيفرق ما بين القناه الكبيره وايه اللي بيفرق ما بين القناه الصغيره؟ يعني ليه القنوات الكبيره ما بنحسش عليها بتاثير زي على القنوات الصغيره او القنوات المتوسطه؟ وخلينا اقول لك، لان القنوات الكبيره بدات ان هي خلاص بيبقى ليها قاعده جماهيريه. يعني ايه قاعده جماهيريه؟ يعني بكل بساطه انت لما بتيجي بتنزل فيديو، او القنوات الكبيره عموما لما بتيجي بتنزل فيديو، خلاص هي كده كده في تفاعل بيحصل على الفيديو ده، كونت القاعده الجماهيريه بتاعتها اللي هي الناس بمعنى اصح هتشوفها وهتدخل على القنوات بتاعتها، سواء في خلل او ما فيش خلل، سواء في تحديثات او ما فيش تحديثات، كده كده رانك القناه بتاعتهم ماشيه طبيعي، لان كده كده في مشاهدات داخله على طول وفي ناس بتبحث عليهم على طول بشكل مستمر على المنصه. اصبح ان هو لما بيجي بينزل فيديو حتى لو في انخفاض في المشاهدات، هو مش هيحس بانخفاض المشاهدات ده، لان في ناس بتدخل على القنوات بتاعتهم كل يوم وبتشاهد الفيديوهات بتاعتهم كل يوم. دي الحاجه الاولانيه اللي انا عايز ان انا اعرفها لك، ان انت كمنشئ محتوى ما ينفعش ان انت تشوف ان الخلل حاصل عندك انت فقط لا غير، لان زي ما انت بتعاني منه زي ما احنا كمان بنعاني منه، وزي ما اي منشئ محتوى على منصه اليوتيوب في العالم كله بيعاني من نفس الخلل اللي بيكون حاصل في يوتيوب، او من انخفاض المشاهدات او من انخفاض الاقتراحات. الحاجه الثانيه اللي انا لازم ان انا افهمها لك في الفيديو ده، وهي ان اليوتيوب بقى بيعتمد بشكل كامل على نظام مختلف تماما من خلال التحديثات اللي هو بقى بيعملها، ومن خلال التعديل على الخوارزميات اللي هو بقى بيعمله. غير الاعتماد بتاعه في اقتراح الفيديو. يعني ايه الكلام ده يا عم هشام؟ انا هقول لك. يعني اليوتيوب كان بيعتمد في الفتره اللي فاتت او في الفتره الاخيره، كان بيعتمد ان انت تقعد المشاهد في الفيديوهات بتاعتك اطول فتره ممكنه. يعني بكل بساطه كان بيعتمد على متوسط مده المشاهده. انت بمعنى اصح لما تيجي بتنزل فيديو والفيديو ده جاب متوسط مده مشاهده عاليه، اليوتيوب غصب عنه بيبدا ان هو يقترح الفيديو ده على عدد كبير جدا من الناس اللي مهتميه بالمحتوى بتاعك، لانه خلاص بيعرف ان الفيديو ده عليه تفاعل، ان الفيديو ده عاجب الجمهور، عشان انت قدرت انك تقعد المشاهد اطول فتره ممكنه في الفيديو. لكن اعتماد اليوتيوب في الفتره الحاليه ما بقاش بيعتمد على الموضوع ده وبس، بقى بيعتمد انك تقعد المشاهد في قناتك اطول فتره ممكنه. طب تفرق ايه يا عم هشام بين ان انا اقعد المشاهد في الفيديو وبين ان انا اقعد المشاهد في القناه؟ لا، تفرق سماء وارض. انت المشاهد لما تيجي تقعده في الفيديو اطول فتره ممكنه، اليوتيوب هيقترح الفيديو بتاعك بما انه عللك متوسط مده المشاهده. لكن دلوقتي انت المفروض انك تقعد المشاهد في القناه بتاعتك اطول فتره ممكنه. يعني بكل بساطه انك تخرجه من الفيديو اللي هو كان بيشاهده لك لفيديو تاني، تخرجه من الفيديو التاني للفيديو التالت، تخرجه من الفيديو التالت للفيديو الرابع، وهكذا، بحيث ان المشاهد يقعد عندك في القناه بتاعتك اطول فتره ممكنه، عشان يبدا اليوتيوب او اليوتيوب يبدا يفهم ان المشاهد مهتم بالقناه دي، فيبدا ان هو يقترح الفيديوهات بتاعتها. طيب انا اعمل الموضوع ده ازاي يا عم هشام؟ وانت دلوقتي اللي عليك العامل الاساسي والرئيسي ان انت تجبر وتغصب اليوتيوب ان هو يقترح الفيديوهات بتاعتك. ايه ده يا عم هشام؟ الكلام اللي انت بتقوله ده كبير قوي على فكره. اجبر اليوتيوب واغصبه ان هو يقترح الفيديوهات؟ طب ازاي الكلام ده؟ انا هقول لك ازاي. انت عندك كذا حاجه في القناه بتاعتك المفروض ان انت تستغلها بالشكل الصحيح وتستغلها بالشكل المظبوط. هتقدر ساعتها انك تعلي متوسط مده المشاهده، هتقدر ان انت تخلي المشاهد عندك اطول فتره ممكنه في قناتك، هتخلي المشاهد ان هو يتنقل ما بين فيديوهاتك ويتفرج على عدد كبير جدا من الفيديوهات بتاعتك، مما يؤدي الى اقتراح اليوتيوب لفيديوهاتك، لانه خلاص هيبقى عارف ان المشاهد ده مهتم بالقناه بتاعتك. طب ايه هي دي يا عم هشام؟ اول حاجه المفروض ان انت تستغلها
بيستغلها، ودي اللي بشوف منشئين محتوى كتير جدا بيجهلوا الموضوع ده ومش بيستغلوه بالشكل الصحيح ولا بيستغلوه بالشكل المظبوط. ايه هو الكلام ده؟ وهي قوائم التشغيل. قوائم التشغيل ميزه مهمه جدا اليوتيوب عاطيها لك عشان تقدر ان انت تستغلها بالشكل المظبوط. تقدر من خلالها انك تجمع ال 4000 ساعه، تقدر من خلالها ان انت تقعد المشاهد في قناتك اطول فتره ممكنه، تقدر ان انت تخلي المشاهد ان هو بمعنى اصح انت لو عامل اجزاء من فيديوهاتك تقدر ان انت تجمع الاجزاء دي كلها في قائمه تشغيل. يعني مثلا انا بتكلم مثلا في قناتي عن فيديوهات لزياده المشاهدات، ايه المانع ان انا اجي في قائمه تشغيل كامله اجمع كل الفيديوهات اللي بتتكلم عن زياده المشاهدات واحطها في قائمه تشغيل؟ اصبح ان انا كده لما جيت عملت قائمه التشغيل بتاعتي والمشاهد بيدور على زياده المشاهدات ودخل على القناه بتاعتي ولقى ان في قائمه تشغيل كامله بتتكلم عن زياده المشاهدات، هو هيدخل على اول فيديو، من الفيديو هيدخل على الفيديو اللي بعده، من اللي بعده هيدخل على اللي بعده، وهكذا لغايه لما يخلص القائمه كلها ولغايه لما يشوف الفيديوهات كلها اللي في القائمه. لان اي واحد منشئ محتوى بيلجأ ان هو يبحث عن موضوع زياده المشاهدات. انت كمان في المحتوى بتاعك هتلاقي مشاهدين كتيره جدا بتبحث عن حاجه معينه انت بتتكلم فيها او تابعه للمحتوى بتاعك، فانت لازم ان انت تهتم بموضوع قوائم التشغيل بشكل كويس جدا، لان انت كده بكل بساطه انت بتعمل حاجه اسمها حلقه ربط ما بين الفيديوهات بتاعتك. ومش بس بتعمل حلقه ربط ما بين الفيديوهات بتاعتك، انت بتخلي الفيديوهات بتاعتك بمعنى اصح كده زي المسلسل بيتكون من الحلقه 1، الحلقه 2، الحلقه 3، الحلقه 4 لغايه الحلقه 30. انت بكل بساطه لو وقعت حلقه في النص او لو ما شفتش حلقه في النص ممكن باقي الحلقات كلها انت بتبقى قاعد مش فاهم المسلسل بيتكلم في ايه. لحلقه واحده تضيع، الحلقه واحده تضيع. فانت المفروض ان انت تعمل اجزاء لفيديوهاتك، بمعنى اصح ان انت تربط ما بين الفيديوهات بتاعتك وتحطهم في قائمه التشغيل بتاعتك، واي مشاهد بيدور على الحاجه اللي انت بتتكلم فيها ودخل قناتك لقى قوائم التشغيل بتتكلم عن الحاجه المعينه دي هيتفرج لك على فيديو واثنين وثلاثه واربعه. ده طبعا غير ان هو كده ضخلك الساعات عندك في القناه، زود لك المشاهدات، بالتالي زود لك اقتراحات اليوتيوب للفيديوهات دي، بالتالي علل لك متوسط مده المشاهده، بالتالي هو لو اقتنع بيك هيشترك في قناتك. طبعا بعد كل الكلام ده هيزيد ارباحك. يعني انت خدت من مشاهد واحد 6 حاجات عليهم عامل كبير جدا في زياده المشاهدات. ده غير برضو ان في حاجه انا لازم ان انا اعرفك عليها ودي بيجهلها 90% من منشئين المحتوى على اليوتيوب، ان اليوتيوب دلوقتي لما بيجي بيقترح فيديوهات من قناتك ممكن ان قناتك تظهر لي عن طريق قائمه التشغيل. يعني بكل بساطه ممكن ان هو يقترح لي قناتك عن طريق قائمه تشغيل معينه موجوده في القناه بتاعتك. يعني القناه بتاعتك ممكن ما تظهرليش على هيئه فيديو، ممكن ما تظهرليش في البحث، ممكن ما تظهرليش على هيئه بوست انت حاطه في المنتدى، ولكن تظهر لي عن طريق قائمه تشغيل انت عاملها في القناه بتاعتك. فلازم انت كمنشئ محتوى لازم تهتم بقسم قوائم التشغيل عشان تقدر ان انت تجيب المشاهد، لان اليوتيوب دلوقتي بقى بيعتمد على الموضوع ده بشكل كبير جدا. ودي الحاجه الاولانيه اللي انا لازم ان انا اعرفها لك، انك تربط ما بين فيديوهاتك عن طريق قائمه التشغيل وتستغل قائمه التشغيل بشكل صح جدا. وانا عامل فيديو بتكلم فيه عن طريقه انشاء قائمه تشغيل بالشكل الصحيح، هسيبه لك دلوقتي في البطاقات تقدر ان انت تروح تتفرج عليه بعد ما تخلص الفيديو ده. الحاجه الثانيه اللي انا لازم ان انا اقول لك عليها عشان تقدر ان انت توجه المشاهد من فيديو للفيديو اللي وراه، وهي التعليق المثبت. التعليق المثبت برضو عليه عامل كبير جدا في ان انت تقدر انك توجه المشاهد من فيديو لفيديو. يعني بكل بساطه انا الفيديو النهارده اللي بكلمك مثلا فيه كلمتك في الجزء الاولاني فيه عن انخفاض المشاهدات الكارثي اللي بيعاني فيه منشئ المحتوى. انا عامل جزء تاني من موضوع انخفاض المشاهدات ده هسيبه لك في التعليق المثبت تحت. بعد ما تخلص الفيديو روح اتفرج على الفيديو اللي هو بتاع انخفاض المشاهدات عشان تعرف زي ما انت بتعاني من انخفاض المشاهدات جميع منشئين المحتوى على اليوتيوب بيعانوا من انخفاض المشاهدات. فانا كده قدرت ان انا استغل الجزء اللي انا اتكلمت فيه في الفيديو في الاول، ان انا عامل منه اصلا جزء سابق عندي في القناه، قدرت ان انا احطه لك في التعليق المثبت تحت. ولو انت مهتم برضه بالموضوع وعايز تفهم الموضوع بشكل اكبر، انت غصب عنك كمشاهد لازم هتدخل عليه لانك حابب انك تستفاد. فالتعليق المثبت عليه عامل كبير جدا من ان انت برضه توجه المشاهد من فيديو لفيديو تاني. هل ينفع ان انا احط لينك فيديو خاص بيا في التعليق المثبت؟ ينفع، مفيش اي مشكله اطلاقا. طالما انت بتوجه المشاهد لفيديوهات قناتك مفيش اي مشكله اطلاقا. فحاول برضو ان انت تستغل الموضوع ده بشكل كويس جدا. ننقل على حاجه رقم 3 وهي البطاقات. زي ما انا قلت لك من شويه انا هسيب لك فيديو في البطاقات او هي حرف الاي اللي بيظهر فوق. انت برضو لازم ان انت توجه المشاهد لموضوعات من فيديوهات قناتك مرتبطه بنفس موضوع الفيديو اللي انت بتتكلم فيه، تقدر توجه المشاهد من خلال البطاقات. بس خليني هنا اقول لك على حاجه، ان انت لازم تستغل الجزء بتاع البطاقات ده، لازم تستغله بالشكل الصح، لازم ان انت تستغله بالشكل المظبوط، لان وضع البطاقات على التايم لاين بتاع التراك بتاع الفيديو لو استغلته بالشكل الخاطئ ممكن ان هو يوقع لك متوسط مده المشاهده. يعني بكل بساطه ما ينفعش ان انت اول لما تيجي تفتح الفيديو ما ينفعش ان انت
تحط في البطاقات تحط فيديو تاني ليك، لان المشاهد لو ما عندوش وعي، مع كامل احترامي طبعا للجميع، لو المشاهد ما عندوش وعي ولقى ان الفيديو في البطاقات ظهر له اول لما دخل على الفيديو ده، هو ممكن يدوس على البطاقات ويدخل على الفيديو ده، يبقى كده متوسط مده المشاهده عندك انتهى حرفيا ووقع على الفيديو. فانت لازم تستغل وضع البطاقات، لازم تستغله بالشكل الصح، وده احنا هنعمل له حلقه منفصله تماما عشان اقول لك ازاي تبدا ان انت تحط البطاقات بناء على متوسط مده المشاهده عندك في القناه. يعني على حسب متوسط مده المشاهده عندك في قناتك تبدا ان انت تحط البطاقات، وبعد كده تبدا ترصصها على التايم لاين بتاعك. ندخل على الحاجه رقم 4. الحاجه رقم 4 وهي شاشات النهايه. شاشات النهايه برضو اليوتيوب بيتيح لك ان انت تحط فيها قوائم تشغيل، بيتيح لك ان انت تحط فيها فيديوهات من قناتك، وطبعا بيتيح لك ان انت تحط السبسكرايب بتاع القناه، او بمعنى اصح ان انت تدعو المشاهد ان هو يشترك في القناه بتاعتك. ولازم برضو ان انت توجه المشاهد عن طريق شاشات النهايه لفيديوهات تانية ليك في قناتك، سواء كانت على حسب محتوى الفيديو اللي انت بتتكلم فيه حاليا، او على فيديوهات تانية انت عايز تعلي التفاعل بتاعها. فانت دلوقتي عندك 4 حاجات المفروض ان انت تستغلهم عشان توجه المشاهد. بس الصياعه هنا بقى ان انت المفروض توجه المشاهد بالشكل الصح زي ما قلت لك، ما ينفعش ان انت توجهه بشكل خاطئ. يعني في نص الفيديو مثلا انا جيت قلت لك انا سايب لك فيديو في البطاقات، جيت قلت لك انا سايب لك فيديو في التعليق المثبت، جيت قلت لك مثلا انا هسيب لك فيديوهين دلوقتي في شاشه النهايه هيكونوا برضو مرتبطين بمحتوى الفيديو اللي انا بتكلم فيه، تقدر ان انت تروح تتفرج على واحد منهم لو في اي واحد منهم يهمك، او لو الاثنين مع بعض يهموك. فانت لازم تقول للمشاهد ان انت سايب له فيديو مثلا في التعليق المثبت، او سايب له فيديوهات في البطاقات او في شاشات النهايه، عشان يقدر ان هو يعرف. لان في كتير جدا من المشاهدين بينسوا، او بمعنى اصح ما بيهتموش بالموضوع. فلازم ان انت تفكر المشاهد، ولازم ان انت توجهه بناء على حديثك معاه في الفيديو. فانت كده عندك 4 حاجات المفروض ان انت تستغلهم بالشكل الصح عشان تقدر ان انت توجه المشاهد لفيديوهات قناتك. عندك الحاجه رقم 5 وهي قسم المنتدى. قسم المنتدى انت تقدر انك تزود التفاعل بيه على الفيديوهات القديمه في قناتك، وعلى الفيديوهات الحاليه كمان اللي موجوده في قناتك، من خلال ان انت تعمل بوست بكلمه محفزه معينه، بالاضافه انك تحط اللينك بتاع الفيديو اللي انت عايز تزود الريتش او التفاعل عليه في المنتدى. والمنتدى طبعا انا هعمل له فيديوهات خاصه، وهنعمل له فيديوهات كتيره جدا خلال الفتره اللي جايه عشان تقدر ان انت تستغله بالشكل المظبوط، وتقدر ان انت تستغله بالشكل الصحيح. لانك لو استغليت المنتدى برضه بالشكل الخاطئ مش هتزود التفاعل على الفيديوهات اللي انت عايزها، بل بالعكس ممكن الريتش بتاعها يقع بشكل زياده. فانت دلوقتي كده عندك 5 حاجات تقدر ان انت تستغلهم. الحاجه رقم 6 والاخيره اللي انت تقدر انك تستغلها برضه وهي الوصف بتاع الفيديوهات. الوصف بتاع الفيديوهات بتاعتك تقدر برضه توجه المشاهد او تحط مواضيع لفيديوهات معينه في الوصف بتاع الفيديو، من خلال ان انت تعمل شير لللينك بتاع الفيديو بتاعك اللي انت عايز توجه المشاهد عليه، تحطه في الوصف بتاع الفيديو. لان في كتير جدا من منشئين المحتوى او كتير جدا من المشاهدين لما بيجوا بيتفرجوا على فيديوهات للقناه مثلا بتاعتك او للقناه بتاعتي او ايا من كان، هم غصب عنهم بينزلوا ممكن بيشوفوا الوصف، او بيشوفوا انت كاتب الوصف ازاي او كل الكلام ده. لو لقى برضو لينك الفيديو في الوصف حابب ان هو يشوفه والموضوع بتاعه يهمه، هيقدر ان هو يتوجه من خلاله بعد ما يخلص الفيديو بتاعك يتوجه للفيديو اللي انت حاطته له في الوصف. وعلى فكره دي اداه من ضمن ادوات الربط اللي ما بين فيديوهاتك. يعني بمعنى اصح دي بتعلي فرصه مرات ظهورك للناس، وبتعلي فرصه مرات ظهورك في شاشات النهايه. يعني بمعنى اصح ممكن انت مثلا لو جيت اتفرجت على فيديو ليا، ممكن بعد ما انت تخلص الفيديو في اخر الفيديو بمعنى اصح ممكن يظهر لك فيديو برضه تابع ليا انا، او فيديوهات تابعه ليا انا. والموضوع ده كان بينفع معايا بشكل كبير جدا، لان انا لما كنت بعمل كده في اوصاف الفيديوهات بتاعتي في القناه وكنت بحط كذا فيديو، كان في شاشه النهايه كان بيقترح فيديوهات ليا برضه للناس، او اليوتيوب برضه بيدي للمشاهد فيديو مقترح ليا تحت الفيديو اللي انا بتكلم معاك فيه دلوقتي. فكل دي عوامل ربط، وكل دي عوامل انت المفروض تستغلها عشان تقعد المشاهد اطول فتره ممكنه في الفيديوهات بتاعتك. يا ريت في الفيديو ده ابقى عرفتك ايه هي الخوارزميات الجديده اللي اليوتيوب بدا ان هو يعتمد عليها في الاقتراحات بتاعه الفيديو، وهي انك تقعد المشاهد اطول فتره ممكنه في قناتك، مش بس في الفيديو بتاعك. متوسط مده المشاهده عليه عامل كبير جدا، ولكن ان المشاهد يقعد اطول فتره ممكنه في الفيديوهات بتاعه قناتك او يتنقل ما بين فيديوهات قناتك، دي دلوقتي اللي بقى عليها عامل كبير جدا في زياده المشاهدات وزياده الاقتراحات. ولو عايزين شرح عملي لكل اللي انا اتكلمت فيه دلوقتي ده، انزل اكتب تحت في الكومنتات وهعمل لك فيديو في اقرب وقت ممكن. لايك وشير وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.